حملة لإزالة الركام من مدينة جسر الشغور الناتج عن القصف المستمر نتيجة الهجمة الهمجية على المدينة. تستمر الحملة حتى إزالة جميع الركام من المدينة ولإعادة إحياء المدينة وازدهارها. الدفاع المدني وقاموا بهالعمل الرائع والجميل، يعني عم ينظفوا هالبلد، والله يعطيهم العافية والله يجزيهم الخير.